عماد، قوم جيب خبز. يلا محمد. لو تخاف من الله حط كل شيء. ولكن لو تخاف مني لا تحط ولا شيء. ام محمد، ابنك عايش. راحت المرة. طه، ادخل ادخل، الله يرضى عليك. هون. بس انا قالوا لي انك متت يا نور عيوني. بس هلا بلا بس، قوم خليني اغسل لك وشك. انت مو ابني. ما من البداية عم بحاول اقول لك انه انا مو ابنك. اه، لا تواخذني. لحظه، انت ابنك محمد الاسمر؟ ايه، في عندك اخبار عنه؟ ارفع راسك عمي، ابنك كان وحش، ابنك كان وحش. بس مات مثل الجحش.